شلونكم؟ شلون الصحة؟ مشتاقون. هاي القصيدة بمناسبة عيد ميلادي اللي هو يصادف باكر، نسمع سوية وإن شاء الله تعجبكم. عيد ميلادي اجى شو ما اجيت، عيد ميلادي اجى شو ما اجيت، كلها فرحة وانا منتظرك بقيت. شعلوا الشمعات من نار الضلوع، ونفخوا وطفوا سنين ويا الشموع، وهم غنوا وانا بدموع التهيت. انتظرت العام يخلص يوم يوم، انتظرت العام يخلص يوم يوم، قلت فرصة وترجع تراضيني، وما اجيت ولا اجى العام الجديد، لأن بجيتك عمر تنطيني. وعنك يسيلوني لو تدري قلت، أدري ناسي بس أقول تأخرت، وأحس بالنظرات قالوا كذبت، ولأن ما مكذب قبل غير استحيت. عيد ميلادي اجى شو ما اجيت. أتمنى تعجبكم عيوني، اعطوني رايكم بالتعليقات. أخوكم شاهين، في أمان الله.